وفي راسكم واحد القضيه، وهذه معلومة عطاها لي واحد السيد، واحد من السياسيين القدام، على هذه القضية ديال النيف. قال لك راه ما كتعنيش النيف الاخوان، راه النيف هاد النيف هذا اللي عندنا النيف راه ما كتعنيش النيف، راه كتعني حاجة اخرى، هي l'abréviation ديال شي حاجة اخرى. انا اول مرة كنسمع هذه المعلومة ونسيت ما قلتها لكمش. شحال من مرة كنقول، شحال من مرة كنقولها لكم هذه المعلومه، والله العظيم الا هذه المعلومة الا سمعتها من سيد وقال لي والله الا ذاك النيف راه هذه هي المعنى ديالها، راه ماشي النيف اللي كيصحابوا الناس. قال لي وكانوا كيعايروا بعضياتهم بها. عرفتوا شنو هي الاخوان؟ ال N كتعني naissance، وال I كتعني l'identité، وال F كتعني française، يعني مولود بهوية فرنسيه. وكانوش كيبغيو يسبي راسهم، كيسبوا بعضيات، يسبوا شي حد ما مولودش فرنسي، كيقول حنا راه عندنا النيف، يعني عندنا l'identité française، النيف. اقسم بالله الا سمعت هذه المعلومة هذه والله ما كانت في راسي. قال لك النيف راه l'abréviation ديال حاجة اخرى، ما عندهاش علاقة، ما عندهاش علاقة. مده كنبغي نقول لكم كنسى كنسى كنسى، يلاه تفكرتها. النيف راه N كتعني naissance، و I كتعني identité، و F كتعني française. وكانوا باش كيبغيو يعاوروا شي حد مثلا اللي قل منهم كيقول ليه حنا راه عندنا النيف، يعني حنا راه مولودين فرنسيين، فكيقولوا النيف. انا خدينا هذيك اللعبة ديال النيف، راه ما كاين لا نيف لا والو. غير باش نقولها لكم هذه المعلومة زيدوها عندكم، انا عطيتها لكم واعرة، هذه عمر ما يقولها لكم شي حد، والله العظيم الا عطيتها لكم والله كما سمعتها، كما سمعتها، كما تقالت لي. راه النيف ما عندها علاقة بالنيف، هذه كانوا كيعايروا بها دوك اللي ما مولودينش فرنسيين، فكيقول لي زعما راه عندي ديك la carte ديال النيف. شي واحد كيبغي يبان واعر كيقول لهم انا راه عندي النيف، يعني راني مولود فرنسي.